فهؤلاء البغاة من زمن موسى عليه الصلاة والسلام إلى هذا اليوم، لما أخرجهم هتلر وقتلهم جاءوا ولم يكن أحد يأوي لهم، وهؤلاء آووا لهم فقبضوا على أرضهم. كما أنا جئت من باكستان والشيخ آواني وجعلني على هذا الكرسي، ثم أنا أسكن في هذا المسجد، ثم بعد ذلك أنا أخرجهم من المسجد وأقوم على المصلى. هكذا هؤلاء يسلطون على المسلمين. لماذا؟ لأن المسلمون متفرقين، مسلمين هم متفرقون، ولو اتحدوا واجتمعوا إن شاء الله لا بأس. وقال سبحانه وتعالى: ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. فهؤلاء اليهود يستدلون به بأن هذا الأرض كتب الله لنا لا للمسلمين، لأن في القرآن اليوم أيضا موجود: ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم. فإذا قال القرآن في حقنا بأن هذه الأرض هي حق لنا، فكيف نحن غاصبون؟ والحقيقة أن هذه الآية هي تخبرنا بزمن موسى عليه الصلاة والسلام، ولما لم يدخلوها. أما اليوم فكل نبي هو حق من الله، هو ينسخ الشريعة ما قبله. فلما جاء عيسى عليه الصلاة والسلام نسخ هذه الشريعة، ولما جاء محمد صلى الله عليه وسلم خاتم النبيين لا نبي بعده، فبعد ذلك تقرر عليه أهل الإسلام لا أي دين غيرها، لأن بيت المقدس هي القبلة الأولى ويحترمها جميع أديان العالم. ولكن اليوم الحمد لله إن الدين عند الله الإسلام، وقال: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. فالآن هي حقنا لا حقكم. فرسولنا محمد صلى الله عليه وسلم هو خاتم الأنبياء، حتى قال: لو كان موسى حيا لما وسعه إلا اتباعي. وقد تمنى عيسى عليه الصلاة والسلام أن يكون في أمته، وسيأتي إن شاء الله من أشراط الساعة نزول عيسى عليه الصلاة والسلام، وهذه يكون تحت أمة رسول الله صلى الله عليه وسلم، يكون نبيا لبني إسرائيل، ولكن كان من أمة محمد صلى الله عليه وسلم، كما قال: ويحكم بشريعته أي بشريعة محمد صلى الله عليه وسلم. ووقعت قصة في الهند بأن يهودي يعني من أحبارهم هو قام على الشارع ويسأل الناس من المسلمين: هل تؤمن بموسى عليه السلام؟ يقول المسلم: نعم. وهل تؤمن بالتوراة؟ يقول المسلم: نعم. لأننا قلنا الحمد لله لا نفرق بين أحد من رسله، ونؤمن بالله وكتبه ورسله ولا نفرق بين أحد منهم. فقال: أنت تؤمن بموسى أيضا وبالتوراة أيضا، وأما اليهود فنحن لا نؤمن بالقرآن ولا بنبيكم. فهنا نبينا وكتابنا هو متفق بيننا وبينكم، وأما نبيكم وكتابكم فهو مختلف. والأصول أن يترك المختلف ويؤخذ بالمتفق. كل من يأتي هنا لا يستطيع أن يجيب، حتى جاء عالم من علماء أهل السنة فقال: ماذا تسأل؟ فقال: أنا أقول: هل تؤمن بموسى؟ قال: أنا أؤمن بموسى الذي بشر بمحمد. هل تؤمن به؟ وأنا أؤمن بالتوراة الذي بشر به محمد صلى الله عليه وسلم. إن كنت تؤمن به فهذه، وإن كنت لا تؤمن به فأنا لا أؤمن على موسى وعلى التوراة الذي هو ينكر محمد صلى الله عليه وسلم. Dikatakan hal ini untuk banyak Yahudi ke penuh India, dia tahu Islam tangan.
Ini beri email kita kepada Nabi Musa dan kita tak tahu. Jadi orang awal dah mahu beri email dah. Beri email dah bahawa ada kitab dulu nama Taurat dan ada Nabi dulu nama Nabi Musa.